أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ذكرنا لحد الآن للقول بوضع المشتق لخصوص المتلبس، وهذا الرأي الذي اختاره المصنف ذكرنا له 3 أدلة. الدليل الأول هو التبادر، الدليل الثاني هو صحة السلب، الدليل الثالث برهان التبادر. طبعا وأشكلوا على الأدلة. أما الدليل الأول فقد تقدم الإشكال عليه، قالوا هذا التبادر تبادر انصرافي وليس تبادرا حاقيا. نحن أثبتنا أنه تبادر حاقي وليس تبادرا انصرافي. أما الدليل الثاني وهو صحة السلب فأشكل عليه المحقق الرشدي قدس سره، ولذلك نطرح سؤالين. السؤال الأول: ما هو إشكال المحقق الرشدي قدس سره على الدليل الثاني، اللي هو شنو الدليل الثاني؟ صحة السلب عن الفرد المنقضي. والسؤال الثاني: ما هو جواب المصنف عن هذا الإشكال؟ أما إشكال المحقق الرشدي على دليل صحة السلب، يقول المحقق الرشدي: أنتم تقولون بأن صحة السلب دليل على كون المشتق حقيقة في الأخص ومجاز في الأعم. طبعا كلامنا عن صحة السلب عن ماذا؟ صحة سلب المشتق عن الفرد المنقضي عنه التلبس. يقولون صحة سلب المشتق عن الفرد المنقضي أنتم جعلتموها علامة على المجازية في الفرد المنقضي، يعني استعماله في الفرد المنقضي استعمال مجازي. فنسألكم: ما هو مرادكم من صحة السلب في الفرد المنقضي عنه التلبس؟ أمامكم خياران كلاهما لا يلتزم به. إما أن يكون مرادكم من السلب هو السلب المطلق، يعني نسلب المشتق والوصف عن الذات التي انقضى عنها التلبس مطلقا فعلا أو سابقا، سواء كان منقضيا أو كان متلبسا، بلحاظ حال التلبس أو بلحاظ حال الانقضاء. يعني شنو؟ زيد كان يوم أمس ضاربا، اليوم ماذا نقول؟ زيد ليس ضاربا مطلقا، لا الآن ولا سابقا. إن كان هذا هو المراد فهذا كذب وباطل. ليش كذب وباطل؟ لأن كلامنا في فرض الفرد المنقضي عنه التلبس، أي كان متلبسا ثم انقضى عنه، فكيف يسلب عنه مطلقا الآن أو سابقا؟ هو سابقا كان متلبس بالضبط. إذن إرادة السلب المطلق معقولة أو غير معقولة؟ غير معقولة، لأنها كذب. أو تقولون، هذا الفرض الثاني، أو تقولون
السلب المقيد. فحينما نقول زيد ليس ضاربا، يعني شنو ليس ضاربا؟ الآن في فترة الانقضاء هو ليس ضارب. فهذا صحيح أم كاذب؟ قولنا زيد ليس ضاربا الآن هذا صحيح، ولكنه لا يفيدكم. لماذا لا يفيد؟ لأن صحة السلب التي هي علامة على المجازية هي صحة السلب المطلق وليس صحة السلب المقيد. بعبارة أخرى، ما يدل على كون المعنى مجازيا هو صحة سلب اللفظ عن ذات المعنى بما هو معنى. كأن نقول الرجل الشجاع أو الأسد ليس رجلا شجاعا، أو الرجل الشجاع ليس أسدا، فتسلب ذات المعنى عن الرجل الشجاع. أما لو كان السلب مقيدا، يعني أن تسلب اللفظ عن المعنى مقيدا بكونه الآن، فهذا ليس دليلا على المجازية. إذن إما أن تقولوا بالسلب المطلق وهو يؤدي إلى الكذب، وإما أن تقولوا إلى السلب المقيد بالآن، زيد ليس ضاربا الآن، فهذا صحيح لكنه ليس علامة على المجازية. إذن ما وقع من صحة السلب هو السلب المقيد وهو لا يفيد، وما يفيدنا من صحة السلب وهو السلب المطلق لم يقع، فما قصد لم يقع وما وقع لم يقصد. يعني أمامكم خياران، أحدهما كذب وباطل والثاني لا يفيد لإثبات المجازية في الفرد المنقضي. قال ثم إنه ربما أورد على الاستدلال على الوضع للأخف، الاستدلال بصحة السلب اللي هو الدليل الثاني، بصحة السلب عن المنقضي، عن الفرد الذي انقضى عنه التلبس، فقلنا هذا علامة المجازية في الفرد المنقضي عنه التلبس. ربما أورد على الاستدلال بصحة السلب بما حاصله، هاي بما حاصله متعلقة بقوله أورد بما حاصله، والذي أورد الإشكال هو المحقق الرشتي قدس سره. الإيراد هو أنه إن أريد بصحة السلب صحة السلب مطلقة، يعني لا فعلا ولا سابقة، لا حال التلبس ولا حال الانقضاء. يعني نقول زيد ليس ضاربا لا الآن ولا سابقا، بينما هو كان سابقا شنو؟ كان قائما أو كان ضاربا. زين هذا ايش راح يصير؟ يقول فغير سديد، هاي خبر لقوله إن أريد بصحة السلب صحته مطلقا فغير سديد، لأنه كذب، لأن كلامنا في الفرد المنقضي عنه التلبس الذي كان متلبسا سابقا، كيف يصح سلبه عنه شنو؟ مطلقا. الخيار الثاني، وإن أريد صحة السلب مقيدا بحال الانقضاء، يعني الآن زيد ليس ضاربا الآن، هذا صادق لو كاذب؟ هذا صادق، ولكنه يفيدنا أو لا يفيد؟ لكنه لا يفيد. وإن أريد مقيدا فغير مفيد، يعني كلامكم صحيح لكنه لا فائدة فيه. لماذا؟
لأن علامة المجاز هي صحة السلب المطلق، وهذا سلب مقيد. هذا ما قاله المحقق الرشدي. الجواب: يقول المصنف قدس سره: نقبل الشق الثاني، اللي هو شنو الشق الثاني؟ يعني مقصودنا هو السلب المقيد، ولكن القضية السالبة لها صور عديدة نوضحها إجمالا. فنقول: القضية السالبة إما أن تكون مطلقة وإما أن تكون مقيدة. أما المطلقة كقولنا زيد ليس ضاربا، دون أن نقيدها بقيد. أما المقيدة بقيد فهي على أنواع. النوع الأول أن يكون القيد راجعا إلى المحمول، أن يكون القيد راجعا إلى المحمول، اللي هو في القضية السالبة الذي يعبر عنه المسلوب أو المشتق اللي هو في محل كلامنا. فنقول: زيد ليس ضاربا الآن، ونجعل كلمة الآن قيدا لضارب، قيد لضارب اللي هو المسلوب أو المشتق، ولكن ليس قيدا لهيئة ضارب، وإنما هو قيد للمادة أي الضرب، فيكون المعنى زيد ليس ضاربا بالضرب الفعلي، زيد ليس ضاربا بالضرب الفعلي. الضرب الفعلي يعني الآن، فصار القيد علما للمسلوب وهو الضرب. النوع الثاني من القيد أن يكون قيدا لنفس السلب، مو للمسلوب، قيد لنفس السلب، يعني قيد لكلمة ليس. زيد ليس ضاربا الآن، ونجعل كلمة الآن قيد علما لا لزيد ولا لضارب، وإنما قيد لكلمة ليس. زيد ليس الآن بالفعل هو ضارب، وهذا ما يعبر عنه بتقييد السلب، يعني السلب والنفي هو مقيد بكونه الآن. هذا النوع الثاني. النوع الثالث أن يكون القيد راجعا إلى المسلوب عنه، وهو الموضوع أو الذات، وهي ذات زيد. فنقول: زيد الآن ليس ضاربا، أي زيد المنقضي عنه التلبس حال الانقضاء الآن ليس ضاربا. إذا كم قسم لحد الآن صار عندنا؟ صار 4: القضية السالبة المطلقة، والقضية السالبة المقيدة التي يرجع القيد فيها إلى المسلوب والمحمول، والقضية السالبة التي يرجع القيد فيها إلى السلب، والقضية السالبة التي يرجع فيها القيد إلى الموضوع والمسلوب عنه. إذا اتضحت هذه الأقسام نقول: أما القسم الأول فلم يتعرض له المصنف.
يعني كلامنا الآن وين؟ مو في السلب المطلق، مو في القضية السالبة المطلقة، وإنما كلامنا في القضية السالبة مقيدة، لأننا نختار الشق الثاني وهو السلب المقيد. إذا لا نتعرض إلى الأول، فتبقى عندنا شنو؟ الأنواع الثلاثة للتقييد. فنسأل في الأنواع الثلاثة: هل إطلاقها صحيح أم كذب وباطل؟ وهل هي علامة على المجاز أو ليست علامة على المجاز؟ نقول أما الأول اللي هو شنو الأول؟ أن يكون القيد راجعا إلى المسلوب والمحمول والمشتق. فنقول هل هذا الإطلاق الصحيح؟ يعني نقول زيد ليس ضاربا الآن، ونجعل كلمة الآن قيد للضارب، هذا استعمال صحيح لو خطأ؟ الجواب هو استعمال صحيح. سؤال آخر: هل صحة السلب هنا علامة على المجازية أو ليست علامة على المجازية؟ الجواب: ليست علامة على المجازية. لماذا؟ لأنهم قالوا في محله إن سلب الأخف لا يلزم منه السلب الأعم، بعكس الإثبات. إثبات الأخف هو إثبات للأعم. يعني إذا قلنا هذا إنسان، إذا ثبت أنه حيوان اللي هو الأعم. لكن لو قلنا هذا ليس إنسانا، هذا لا يعني أنه ليس حيوانا، ما كربه، يجوز أن يكون حيوان لكنه ليس إنسان. فسلب الخاص كقولنا ليس إنسانا لا يدل على سلب الأعام، يعني ليس حيوانا، لا، يمكن أن يكون حيوان لكن مع ذلك هو ليس إنسان. هاي شلون نطبقها محل كلامنا؟ إذا جعلنا القيد قيد للمسلوب وهو ضارب، وقلنا قيد للمادة لو قيد للهيئة؟ قيد للمادة. يعني ايش راح تصير العبارة؟ زيد ليس ضاربا بالضرب الفعلي. يعني ماذا نفينا؟ نفينا الضرب الأعام للضرب الفعلي اللي هو حصة من الضرب الأعام. نفينا الضرب الفعلي، الآن فعلا ضرب فعلي ما موجود. ونفي الضرب الفعلي اللي هو الأخف لا يستلزم نفي صدق الضرب الأعام. فزيدون وإن نفينا عنه الضرب الفعلي، لكن هذا لا يلزم أن نسلب عنه الضرب المطلق. فبإمكاننا أن نقول زيد ضارب ونقصد يا ضرب الضرب الأعام. هذا ممكن لو ممكن؟ هذا ممكن. إذن إذا رجع القيد إلى المسلوب، إذا رجع القيد إلى المسلوب فهو صحيح، ولكنه سيكون سلبا للأخف وهو الضرب الفعلي، ونفي الأخف لا يستلزم نفي الأعم، فلا يكون علامة على المجاز. وحينئذ يكون إشكال المحقق الرشدي صحيحا أو ليس صحيحا؟ صحيحا. صحة السلب هنا ليست علامة على المجازية، لأن سلب الأخص لا يلزم منه سلب الأعم. ولكن لا دليل على كون القيد راجعا إلى المسلوب. ما عندنا دليل يقول أن القيد كلمة الآن لمن ترجع؟ للمسلوب.
إذا ثبت أنه قيد للمسلوب صح كلامك أيها المحقق الرشدي، ولكنه لا دليل على هذا النوع من التقييد. قال وفيه، يعني كأن المصنف يريد يقول أيها المحقق الرشدي، نحن نختار الشق الثاني وهو السلب المقيد، والسلب المقيد يفيد أحيانا وليس كما تقول لا يفيد مطلقا، ليس علامة على المجازية. لا، نقول لك عندنا 3 أنواع. النوع الأول لا يفيد، لكن النوع الثاني والثالث يفيد. أما النوع الأول إن أريد بالتقييد تقييد المسلوب، اللي هو ياهو المسلوب المحمول اللي هو المشتق، فنقول زيد ليس ضاربا الآن، ونجعل كلمة الآن قيد للضارب، يعني زيد ليس ضاربا بالضرب الفعلي. زين، حينئذ المسلوب هنا احنا قيدنا، فراح يصير نفي للأخص لا نفي للأعم، راح يصير نفي الأخص، يعني نفينا الضرب الفعلي، ونفي الأخص لا يدل على نفي الأعم. لذلك يقول الذي يكون سلبه، سلب من هذا المسلوب المقيد، يكون سلبه أعم من سلب المطلق وهو الأعم، لأن سلب الأخص لا يعني بالضرورة سلب الأعم، قد يكون سلبا للأعم وقد يكون ليس سلبا للأعم. يعني مرة أشير إلى هذا الكتاب، شنو أقول؟ هذا الكتاب ليس إنسانا، فأنا شنو سلبت؟ الأخص، ومع ذلك سلب الأعم لأنه ليس حيوانا. ومرة أشير لا إلى الفرس وأقول ليس إنسانا، لكن هذا سلب الأخص لا يستلزم سلب الأعم. إذن سلب الأخص أعم من سلب الأعم، يمكن أن يكون سلبا للأعم ويمكن أن لا يكون سلبا للأعم. يعني شو يريد يقول؟ يريد يقول إذن صحة سلبه، يعني سلب الأخص لا تدل على المجازية بالنسبة إلى استعمال اللفظ في الأعم. حينما نسلب من زيد الضرب الفعلي فقد سلبنا الأخص، فإذا حملنا على زيد الضرب الأعم الذي لا يقيد بالفعلي، هذا لا يعني أنه شنو مجازي بهذه الطريقة، لا. إذن هذا السلب لا يكون علامة على المجازية. إن أريد بالتقييد تقييد المسلوب الذي يكون سلبه أعم من سلب المطلق، إن المقصود من المطلق شنو؟ الأعم. طبعا كلمة أعم الأولى المفروض نعبر عنها، لا يلزم منه الذي يكون سلبه لا يلزم منه سلب الأعم، هذا أوضح كما هو واضح. ليش كما هو واضح؟ هاي العلة مالتها، لأن سلب الأخص لا يستلزم سلب الأعم. طبعا بالمنطق يعبرون عنها بطريقة ثانية، شو يقولون؟ نقيض الأخص لا يستلزم شنو؟ نقيض الأعم. ألا أعم يعني ألا إنسان مو شرط أن يكون شنو؟ لا حيوان، لا، يمكن أن يكون حيوانا ويمكن أن يكون لا حيوان. فصحة سلبه هاي خبر لقوله إن أريد، فصحة سلبه سلب من؟ المسلوب المقيد، وإن لم تكن علامة على كون المطلق مجازا، لأننا سلبنا الأخاص، فاستعماله في المطلق لا يدل على كونه استعمالا مجازيا. وإن لم تكن علامة على كون المطلق مجازا فيه، يعني في هذا المسلوب القيد، إلا أن تقييد المسلوب بهذه الطريقة ممنوع. لماذا ممنوع؟ إذ لا دليل عليه. لو كان عليه دليل كلامك أيها المحقق الرشدي صحيح،
ولكن لا دليل عليه. زين. النوع الثاني أن يكون التقييد إن من راجع إلى نفس السلب. زيد ليس الآن ضاربا. زين هذا صحيح أو ليس صحيح؟ هذا استعمال صحيح. زين هل هو علامة على المجازية؟ يعني صحة السلب هنا علامة على المجازية أم لا؟ نقول نعم هي علامة على المجازية. لماذا؟ وإلا لو قلنا بأن المشتق موضوع للأعم من الفرد المنقضي ومن الفرد المتلبس لما صح السلب الآن أو سابقا. السلب مطلقا لا يصح لو كان المشتق وهو كلمة ضارب علم الموضوع للأعم يعني للمتلبس بالضرب ولمن قضى عنه التلبس، فيكون استعماله في الفردين استعمال حقيقي. وهذا يعني يصح سلبه عن الفردين أو لا يصح؟ لا يصح سلبه لا عن الفرد المتلبس ولا عن السلب الذي انقضى ولا عن الفرد الذي انقضى عنه التلبس. بينما هنا السلب المقيد سلبنا الضارب عن زيد سلبا الآن، سلبه الآن يدل على كونه مجازيا، وإلا لو كان معنى حقيقيا لما صح سلبه عنه الآن. لو كان حقيقيا لا يصح سلبه لا سابقا ولا الآن، لأنه سيكون مصداق من مصادقه والكل يصدق على جميع أفراده. فإذا صح سلبه الآن إذن هو فرد منه أو ليس فردا منه؟ إذن هو ليس فردا منه، إذن الوضع للأخص وليس للعام. قال وإن أريد تقييد السلب يعني نقيد السلب لكن الموضوع والمحمول يبقيان شنو؟ مطلقين غير مقيدين. يقول فهذا فغير ضائر، هذا لا يضر بمن؟ بكونها كون من صحة السلب علامة للمجاز أصلا لا يضر. لماذا لا يضر؟ ضرورته، هذا تعليل لعدم كونه ضارا. ضرورته صدق المطلق على أفراده على كل حال. يعني شو يريد يقول؟ لو كان المنقضي الذي سلبنا عنه الضرب لو كان فردا من أفراد المشتق اللي هو الأعم من الفرد المتلبس والفرد المنقضي، لو كان المنقضي فردا من ذاك الأعم صح سلبه أو لم يصح؟ لم يصح سلبه لا الآن ولا سابقا ولا في المستقبل، لأنه فرد من أفراده. فإذا صح سلبه إذن هو ليس فردا من أفراده، وإذا كان ليس فردا فاستعماله فيه استعمال مجازي لو حقيقي سيكون مجازيا، فاستعمال المشتق في الفرد المنقضي سيكون استعمالا مجازيا. ولازم هذا أن الوضع للأخص وليس للأعام. لذلك يقول ضرورة صدق المطلق اللي هو يا المطلق المشتق طبعا على القول بالأعم، صدقه على أفراده اللي هي أفراده الفرد المتلبس والفرد المنقضي على كل حال. يعني شنو على كل حال؟ يعني في جميع الحالات للانقضاء سابقا الآن مستقبلا هو يصدق عليه ولا يصح سلبه عنه. فإذا رأينا في المورد أنه صح سلبه عنه إذن هو ليس من أفراده، فاستعماله فيه يكون استعمالا مجازيا، وهذا يعني أن الوضع ليس للأعم وإنما الوضع للأخص.
إذن هنا السلب المقيد فادنا لو ما فادنا؟ إذن فادنا، فلا يرد إشكال المحقق الرشيد. ثالثا أن نقول بالتقييد من النوع الثالث، اللي هو شنو النوع الثالث؟ أن نقول بأن القيد راجع إلى المسلوب عنه، مو المشتق، إلى الموضوع، إلى الذات، وهي ذات زيد. زيد ليس ضاربا الآن، يعني شنو زيد ليس ضاربا الآن؟ كلمة الآن قيد المن، ليس لكلمة ليس ولا لكلمة ضارب، وإنما هي قيد لزيد. زيد الآن ليس ضاربا، يعني شنو زيد الآن؟ يعني زيد حال الانقضاء ليس ضاربا. زين، وهاي الجملة صحيحة لو غير صحيحة؟ هاي الجملة صحيحة. زين، السلب هنا صحته علامة على المجاز أو ليست علامة على المجاز؟ زيد في حال الانقضاء ليس ضاربا. نقول نعم، هي علامة على المجازية. وإلا لو كان المشتق وهو كلمة ضارب موضوع للأعم من الفرد المتلبس والفرد المنقضي، لو كان موضوع للأعم لكان فردا، لكان زيد الذي انقضى عنه التلبس فردا من أفراد الضارب أو ليس فردا من أفراد الضارب؟ أعيد السؤال. لو قلنا كلمة الضارب اللي هو المشتق موضوع للأعم من المتلبس والمنقضي، لكان هذا يعني أن زيد المنقضي عنه التلبس فرد من أفراد المشتق أو ليس فردا؟ فرد، فيصح سلبه أو لا يصح؟ لا يصح سلبه. وبما أنه صح سلبه إذن هو ليس فردا، وإذا كان ليس فردا إذن هو ليس موضوعا له، فاستعماله فيه استعمال مجازي. والنتيجة أن الوضع للأخر. قال وإن أريد، طبعا مع إمكان منع تقييده. تقييد من؟ تقييد السلب. واحنا قلنا وإن أريد تقييد السلب فغير ظاهر. الآن نجي نقول مع إمكان منع تقييد السلب أيضا. يعني شنو أيضا؟ كما أن المحمول أيضا ليس مقيدا، كما أن المحمول والمسلوب ليس مقيدا، كذلك السلب ليس مقيدا. إذن القيد إلى من يرجع؟ إلى الموضوع وإلى الذات. احنا بالفرض الأول جعلنا السلب قيد، جعلنا القيد قيد للمسلوب. زين، إذا قلنا مو قيد للمسلوب جينا للفرض الثاني هو قيد للسلب. زين، إذا منعنا كونه قيدا للسلب ومنعنا كونه قيدا للمسلوب إذن هو قيد للموضوع. مع إمكان منع تقييد السلب والمسلوب، مع إمكان منع تقييده يعني تقييد السلب أيضا، يعني كما منعنا تقييد المسلوب. إذن المن راح يصير القيد؟ بأن يلاحظ حال الانقضاء اللي هو القيد الآن، يعني حال الانقضاء يلاحظ وين؟ في طرف الذات، يعني هذا اللي هي الموضوع الجاري عليها المشتق، فيكون قيدا للمسلوب عنه، قيد للموضوع، قيد للذات. اي طبعا، بأن يلاحظ حال الانقضاء. يا هو حال الانقضاء هو القيد. يعني الآن كلمة الآن تكون قيد في طرف الذات، يعني المسلوب عنه الجاري عليها المشتق. زين، فيصح سلبه. سلب من؟ المشتق مطلقا
يعني شنو مطلقا؟ يعني في جميع الأزمنة بلحاظ هذا الحال، يعني حال الانقضاء. يعني شلون؟ يعني حينما نقول زيد ليس ضاربا الآن، وجعلنا كلمة الآن قيد لزيد، يعني زيد الآن ليس ضاربا. بعبارة أخرى الآن يعني شنو؟ الآن يعني حال الانقضاء، يعني كلامنا في حال الانقضاء. يعني زيد في حال الانقضاء ليس ضاربا. هذا في الحقيقة سلب مقيد لو سلب مطلق. هذا في الحقيقة سلب مطلق. زيد في حال الانقضاء هو ليس ضاربا مطلقا، الآن، بالمستقبل، في الماضي، إذا لم يكن متلبسا بالضرب وانقضى عنه الضرب يصدق عليه أنه ليس ضاربا. أعيد لك هالعبارة. لو أرجعنا القيد إلى الموضوع ويكون المعنى زيد حال الانقضاء، انقضاء التلبس بالضرب، زيد حال انقضاء التلبس بالضرب عنه، ايش نحمل عليه؟ ليس ضاربا. زين، هذا ليس ضاربا راح تصير قضية سالبة مطلقة لو مقيدة في الحقيقة. هاي في قوة المطلقة، لأن زيد مطلقا إذا كان قد انقضى عنه التلبس في جميع الأزمنة، هسه انقضى عنه التلبس في الماضي، أو انقضى عنه التلبس الآن، أو انقضى عنه التلبس في المستقبل، في الفروض كلها والأزمنة كلها، إذا انقضى عنه التلبس يصدق عليه أنه ليس ضاربا. إذن هذا علامة على المجازية أو لا؟ نعم، علامة على المجازية. وإلا لو كان زيد الذي انقضى عنه التلبس فردا من أفراد المشتق الكلي لما صح سلبه عنه. فإذا صح سلبه عنه إذن هو ليس من أفراده، يعني ليس موضوعا له، فالاستعمال فيه استعمال مجازي. قال بس خل أطبق هاي العبارة. فيصح سلب المشتق وهو الضارب عن زيد المقيد مطلقا، يعني في جميع الأزمنة، لكن بلحاظ من؟ بلحاظ هذا الحال، يا حال الانقضاء، يعني بلحاظ اتصاف زيد بانقضاء التلبس عنه. زيد الذي انقضى عنه التلبس هو ليس ضاربا مطلقا. زيد بهذه الصفة، مو زيد المطلق، زيد بهذه الصفة، يا صفة التي انقضى عنه التلبس، بهذه الصفة هو شنو؟ ليس ضاربا الآن أو في الماضي أو في المستقبل، لأنه قد يكون انقضى عنه التلبس قبل 5 أيام فيصدق عليه ليس ضاربا في الزمان الماضي، وقد يكون انقضى عنه التلبس اليوم فنقول ليس ضاربا الآن، وقد يكون ينقضي عنه التلبس في المستقبل فنقول زيد ليس ضاربا غدا. فبلحاظ حال الانقضاء سلب الضارب عن زيد يكون سلبا مطلقا. لا، انت تقول شنو؟ هذا القيد مو قيد للسلب اصلا، وانما قيد للموضوع، اصلا قيد للموضوع، ولذلك ستكون القضية قضية كأنها شنو؟ شلون ما ذكروا في معدولة الموضوع، في معدولة الموضوع يعني كما قلنا غير العالم مثلا ميت، فنا حكم ميت من أثبتنا لغير العالم. هذه قضية موجبة لو سالبة؟ موجبة، وإن كان الموضوع شنو؟ مقيد بهذه الطريقة. وهكذا لو جعلناها سالبة
غير العالم شنو ليس حيا. هاي سالبة مقيدة لو مطلقة. غير العالم ليس حيا هاي مطلقة، كل ما هو غير عالم فهو ليس حيا. هنا نفس الشيء، نقول زيد المنقضي عنه التلبس هو شنو ليس ضاربا مطلقا، سواء في المستقبل في الحال في الماضي، لكن يا زيد مو زيد المطلق، زيد المقيد بكونه انقضى عنه التلبس. يعني راح تصير قضية جزئية لو قضية كلية، قضية جزئية لو كلية، سالبة كلية لو سالبة جزئية، سالبة كلية، لأن الموضوع المقيد سلبنا عنه المحمول مطلقا، كما في مثل في قولنا كل إنسان عالم فهو حي لا يموت، لأن العلماء باقون ما بقي الدهر. كل إنسان عالم، هنا ايش قيدنا احنا؟ قيدنا الموضوع، لكن تقييد الموضوع لا يعني أن القضية صارت جزئية، لا القضية صارت كلية، لكن الموضوع خاص. كلما صدق الإنسان العالم فهو حي، قضية كلية. هنا كذلك سالبة كلية، كل زيد قد انقضى عنه التلبس فهو ليس ضاربا في الزمان الماضي الحاضر أو المستقبل. فيصح سلب المشتق مطلقا يعني في جميع الأزمنة، لكن بلحاظ هذا الحال وهو حال الانقضاء الذي هو قيد للموضوع. زين، يصح سلبه بلحاظ حال التلبس. زيد المتلبس نقدر نقول ليس ضاربا؟ ما نقدر نقول. كما لا يصح سلبه سلب المشتق بلحاظ حال التلبس، لأننا سلبنا الضرب عن زيد بلحاظ حال الانقضاء لا بلحاظ حال التلبس. فتدبر جيدا. إذن لحد الآن ماذا ثبت؟ أن إشكالك أيها المحقق الرشدي صحيح، وصحة السلب لا تدل على المجازية إذا كان السلب قيدا القيد راجع علما إلى المسلوب. أما إذا كان القيد راجعا إلى السلب أو كان راجعا إلى الموضوع فصحة السلب علامة على المجازية. زين، هذا القيد فيه ثلاث احتمالات، إما رجع السلب أو المسلوب أو لا. حينئذ ما هو المعين لرجوعه إلى الموضوع أو إلى السلب حتى يكون مثل علامة على المجازية؟ كما قلنا لا دليل على رجوعه إلى المسلوب، كذلك لا، كأن المصنف شو يقول؟ كأنه ما اكتفى بأنه رجوعه إلى المسلوب لا دليل عليه، قال ممنوع، كأنه وصل إلى درجة أنه ممنوع. أما غير ذلك فيمكن إثباته وجدانا مثلا، أو يمكن إرجاع القضية إليه بأي نحو من الإرجاع. المهم هو ليس ممنوعا عنه. حتى هل يوجد عليه دليل أو لا يوجد عليه دليل هاي مرحلة أخرى. يعني بعبارة أخرى كأننا نريد أن نقول للمحقق الرشدي إشكالك متوقف على إثبات رجوع القيد للمسلوب. لذلك احنا دليلنا متوقف على رجوع القيد إلى السلبي أو إلى الموضوع. لا، احنا الآن في رد الإسكات يعبر، يعني إشكالك متوقف على النوع الأول من التقييد، وبما أنه لا دليل على النوع الأول إذن إشكالك ليس واردا. زين، أما شلون هذا السلب إذا كان بالطرق الأخرى قيد للسلب أو قيد للموضوع؟ احنا بينا أنه يمكن أن يكون علامة على المجازية سواء كان الأول أو الثاني بعد أن منعنا
سواء كان الثاني أو الثالث. بعد أن منعنا الأول بإمكاننا أن نختار أيا منهما ويمكن أن نجعله علامة على المجازية. بعبارة أخيرة، إشكالك أيها المحقق الرشدي، نحن نختار الشق الثاني وهو ياسل السلب المقيد، لكن السلب المقيد مو يفيدنا دائما وإنما يفيدنا في بعض الحالات، فعلينا أن نبحث عن الموارد موردا نرى أي نوع من النوع الأول وأي الأمثلة من النوع الثاني والثالث. هذا تمام الكلام عن القول بالوضع للأخص. أما القول بالتفصيل طبعا ما عندنا مشكلة به، هذا شرحناه سابقا. القول بالتفصيل عندنا كم قول بالتفصيل إذا تتذكرون؟ قلنا احنا عندنا 8 أقوال: القول بالوضع للأخص والقول بالوضع للأعام، و6 أقوال للقول بالتفصيل. يذكر المصنف الآن قولين منها. القول الأول هو أن نفرق بين الأفعال اللازمة والأفعال المتعدية، بأن نقول إذا كان المشتق من فعل اللازم فهو حقيقة في خصوص المتلبس، كقولنا قائم وقاعد وجالس ونائم، هذه كلها أفعال لازمة، فيكون حقيقة في خصوص المتلبس ومجازا في من قضى عنه التلبس. أما إذا كان من الأفعال المتعدية كقوله شنو؟ ضارب من الأفعال المتعدية، فيكون حقيقة في الأعم يصدق على المتلبس وعلى من انقضى عنه التلبس. الجواب: ننفي هذا التفصيل بالدليل الثاني اللي هو شنو؟ صحة السلب. نقول حتى في الأفعال المتعدية كضارب، زيد الذي انقضى عنه التلبس، نستطيع أن نشير إليه ونقول ليس ضاربا، أو لا نستطيع أن نقول؟ نستطيع أن نقول زيد الآن ليس ضاربا، فنسلب عنه المشتق ولو كان المشتق من الأفعال المتعدية. وهذا يعني أنه حتى في الأفعال المتعدية الوضع للأخص، ولذلك جاز سلبه عن المنقضي، فيكون استعماله في المنقضي استعمالا مجازيا. قال: ثم لا يخفى أنه لا يتفاوت في صحة السلب. يعني الشيخ الآخوند ينطلق من صحة السلب ليبطل التفاصيل القادمة، فيقول: لا يتفاوت في صحة السلب عمن قضى عنه المبدأ لا تفاوت بين كون المشتق لازما وكونه متعديا. طبعا هذا التفصيل نسب إلى صاحب الفصول، قال إذا كان لازم فهو موضوع للأخص، وإذا كان متعدي فهو موضوع للأعام. لماذا لا تفاوت؟ هذا ردنا لصحة سلب الضارب عمن يكون فعلا غير متلبس بالضرب، مع أن الضرب من الأمور المتعدية وليست من الأمور اللازمة. عمن يكون فعلا غير متلبس بالضرب وكان متلبسا به سابقا، وهذا يعني أن استعماله فيه استعمال مجازي لأنه يصح سلبه، وهذا يعني أن الوضع للأخص حتى في الضارب اللي هو المتعدي فضلا عن اللازم. زين. وأما إطلاقه عليه في الحال، هاي شرحناها سابقا. إذا كان زيد متلبس في القيام سابقا أو الضرب سابقا، الآن انقضى عنه التلبس، زين، إذا أردنا أن نطلق عليه كلمة ضارب الآن، إيش قلنا إذا تذكرون؟ إن كان بلحاظ حال التلبس فهو استعمال حقيقي، وإن كان بلحاظ النطق والكلام فهو مجازي، وإن كان بلحاظ الحال يعني نسبة المشتق إلى هذا بلحاظ الحال فهو وإن كان صحيحا عفوا. وأما إطلاقه عليه في الحال، هاي ما طبقنا. وأما إطلاق المشتق
عليه يعني من كان متلبسا بالمبدأ سابقا إطلاقه عليه في الحال إلى صورتين. فإن كان بلحاظ حال التلبس فلا إشكال. يعني شنو فلا إشكال؟ لا إشكال في كونه حقيقيا كما عرفت في الأمر الخامس المتقدم. وإن كان بلحاظ الحال يعني شنو بلحاظ الحال؟ يعني بلحاظ اللفظ والتكلم فهو وإن كان صحيحا يعني إطلاق صحيح لو خاطئ، إطلاق صحيح لكنه مجازي لو حقيقي، مجازي لا ملازمة بين صحة الإطلاق وبين كونه حقيقيا. وإن كان بلحاظ النطق والتكلم والحال فهو وإن كان صحيحا إطلاق صحيح إلا أنه لا دلالة على كون هذا الإطلاق بنحو الحقيقة، يمكن أن يكون شنو؟ مجازيا. لماذا؟ لكون الاستعمال أعم منها من الحقيقة. فمو كل استعمال هو استعمال حقيقي كما لا يخفى. زين كما لا يتفاوت هذا يأتي. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. واحد 20 ثانية.